الله الرحمن الرحيم. حاجة نتمناو اللاعبين ان شاء الله الشفاء العاجل. نقولوا قدر الله ما شاء فعل. اول حاجة نشكر الناس الكل اللي تعاطفت معنا والناس اللي جات وزارت les joueurs. نقولوا هذا مش غريب على اهالي خنيفره وعلى اهالي المغرب الكل. نتمنى ان شاء الله الشفاء العاجل للاعبين نتاعنا. نعاود نذكر نقول الشكر ديما للناس الكل اللي وقفت معنا، والله يعاوننا ان شاء الله ربي يخرجنا من المحنة هذه بسرعة ان شاء الله. اول حاجة تنتمنى الشفاء العاجل لجميع اللاعبين، خصوصا الاخ والحبيب الحارس السنة، تنتمنى له الشفاء العاجل. كما كنشوف هذا مكتوب الله، كتبوا ان الله جات من عند ربي، مرحبا بها، وهذا هو المكتب. الحالة الصحية ديالك السي بوعميره كي دايرة حاليا؟ الحالة الصحية ديالي الحمد لله، عندي كسر في اليد ديالي، وعندي اصابه في الراس ديالي، عندي واحد الاصابة في الارجل ديالي. الحمد لله كنتمنى الشفاء ليا ولجميع المصابين في فريق الشباب. اول حاجة كنتمنى الشفاء العاجل للزملاء ديالي، ولا الطاقم التقني ولا الطاقم الطبي. الحمد لله هذه الحادثة اللي ما عرفناش، عرفنا على 18. كنتمنى الشكر العاجل للصديق ديالنا حسين زانا اللي عنده اصابه خطيرة. ان شاء الله من القدام غيكون بالخير. حنا ما كناش ضامنين هذا الشيء، الله كتب لينا هذا الشيء، وكما كتشوفوا الاصدقاء كلشي في السبيطار. حنا كنتمناو ان شاء الله في اقرب وقت نوضوا من هذه الازمة هذه ان شاء الله، نتابعوا المباريات ديالنا ان شاء الله، باش نخليو الفريق ان شاء الله premier جديد ان شاء الله. هذا ثاني نقول يعني قدر الله ما شاء فعل. كتلاحظوا بان معظم افراد فريق شباب خنيفرة تيتواجدوا في المستشفى الاقليمي ديال مدينة خنيفرة، كلهم يعني الحالة ديال كل واحد تختلف على حسب خطورة الاصابة، من جروح، كدمات، كسور، نزيف، يعني لدرجة ان يعني اخطر حاله كانت هي ديال الحارس زانا الله يشافيه اللي تيتواجد في المستشفى الحسن الثاني في نتمنى له الشفاء العاجل. اجريت له عملية جراحية امس، عملية جراحية دقيقة لمدة 7 ساعات. الطبيب والطاقم التقني والطاقم الطبي المكلف بالعملية يعني صرح لنا انه تيطلب واحد 72 ساعة باش يعني يمكن يشوف يعني ردود الفعل ديال الجسم ديال زانا. تنتمنى له الشفاء العاجل، ويعني هذا قضاء الله وقدر تنتقبلوه بكل قلب فرح. الحمد لله على كل حال، الله يشفي الجميع. على الساعة 4:30 تم اصطدام الحافلة ديال نادي شباب أطلس خنيفرة برونو كانت في اتجاه المعاكس بها تصطدم بنا. انا كنت في الوقت فاش سمعت غير الصوت ديال سائق الحافلة ديال شباب أطلس خنيفرة تيقول هو، لقينا راسنا مليوحين في واحد الحفرة. الحمد لله، تنحمد الله ونشكروه. يعني فاش ولينا هكذا، انا بكل صراحة ما صدقتش راسي واش انا حي الاخوان، لان الصدمة والطيحه اللي طحنا الله اللي بغانا نعيشوا من جديد وكتبنا الله عمر جديد. وبهذه المناسبة هذه تنطلب الشفاء العاجل للاخ ديالنا واللاعب ديالنا السي زانا الحسين، لانه بكل صراحة بقى فينا بزاف، لان في حاله غيبوبة ودار عملية جراحية، وتنطلبوا ليه الشفاء العاجل ان شاء الله. وكذلك الاخ بوعميره محمد والاخ بالرحمة وكاب وكاع الاخوان وعادل فهيم واعضاء بعض. الاخوان من المكتب المسير من ضمنهم رشيد جواب وعدنان بلبوشي، نتمنوا لهم ان شاء الله الشفاء العاجل. 16 غرزه على مستوى الراس ديال 16 غرزه، وكنت شوية في هذا الخضروف ديال الكتف تقصحت منه شوية مع العمق، ودابا الحمد لله تنحس براسي وليت في صحة مزيانه، تنحمد الله ونشكرو، وتنشكرو كاع جميع الفعاليات ديال خنيفره اللي جاو زارونا هنا ويعني ساندونا والحمد لله. وتنشكرو رئيس شباب اطلس خنيفره السي ابراهيم وعبا والسيد الدروسي عبد المجيد، يعني والاخوان اللي زارونا هنا، المدربين اوتو التقنية بما فيهم السي كمال اللي ما تيخرجش من عندنا، ولا السي بن حيده اللي حقا واقفين معنا، ولا السي بوطير اللي حاضر مع السي زاده مع السي عبد اللطيف مطيع اللي واقفين بجنب الحارس اللي في فاس لان دار عملية جراحية، وهما معنا ديما باتصال، وتنشكرهم بزاف بزاف بزاف. وحقا تنشكروا جميع الفعاليات ديال خنيفره، لا حتى الجمعية ديال حقوق الانسان اللي وقفوا معنا وكانوا بجنبنا وجاو ساندونا، تنشكرهم بزاف. وتنشكروا les ultras اللي كانوا حتى هما حاضرين معنا البارح، وجميع الفصائل تنشكرهم. وبالعموم تنشكروا الساكنة خنيفره وتنقدماء اللاعبين الحمد لله، تنشكرهم حتى هما، لا برئاسة حسن الشقاوي اللي كان حاضر معنا، لا برئاسة كوريا حسن اللي كان حاضر معنا حتى هو البارح جا. تنشكروا كاع جميع اللاعبين القدماء بدون استثناء، وتنشكروا جميع الفعاليات والحمد لله. بالمناسبة عاوتاني زارنا رئيس مجلس البلدية تنشكروه مع رئيس مجلس الاقليمي، تنشكرهم كلهم، وتنشكروا الجميع اللي ساندنا وقف بجنبنا، الله يجازيهم بخير. والسيد علي العام الكريم خلوه تنشكرو حتى هو، الله يجازيهم بخير والحمد لله.